احنا كل عام ان شاء الله نفرحوا، وان شاء الله vive CFB، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله، وان شاء الله نلعبوا دوكا Coupe d'Afrique، les coupes championnat عندنا، les joueurs يعطيهم كاع الصحة، و les supporters يعطيهم كاع الصحة، و les étoiles fanatiques يعطيهم كاع الصحة، وساعة كاع اللي سالوا ب les joueurs ب les supporters كاع اللي سالوا فيها، ونتمنى العقوبة العام الجاي ان شاء الله Coupe d'Afrique، ويا خويا يعطيكم الصحة و vive CFB، je suis fidèle fidèle. مبروك على المولود ديال ال championnat، مبروك علينا. انا حبيت نقول وحده حاجة واحدة برك، ماشي الغاشي اللي يجيب les titres، ال terrain هو اللي يجيب les titres. les clubs كاع مشكورين من بارادو الاخر كاع. وشنو ال terrain، الهضرة في ال terrain، ماشي اللي عنده الغاشي اللي يدي les titres، الهضرة في الصاد. وانا CRB من 63 وانا نعرفها، انا زايد في بيلكور. واش رايك في الحالة كيفاش راهي زاهيه؟ ما زاهيه راهي، انا خرجت انا موالفاني في الدار. فرحونا يا خو، والعقوبة ان شاء الله مازال حاجة واحدة ونرقد مهني، مازال Coupe d'Afrique وخلاص ومن بعد مهني. يا اخويا كل عام défilé، والفنا والفنا même حبيبنا والفنا يا اخويا. العقوبة Coupe d'Afrique ان شاء الله، ومبروك علينا والله يحفظكم. bien sûr لا ولازم لازم في الثقيل، وان شاء الله هاي جاية، هاي الدور، هاي راهي حبه حبه ندوها باذن الله. هاي السلام عليكم. الحمد لله مبروك علينا، ديناها الدراري فرحوا والعقوبة الماء خير، ومبروك علينا وعليهم خاوتنا مولوديه ثاني. ربي يدوم الفرح وربي يحفظكم. قولهم قولهم vive CRB ودينا. السلام عليكم. السلام عليكم، مرحبا بكم. رانا الهداف normalement نتوما، مرحبا بكم. voilà يعني واش نقول لكم، الحمد لله نبدا هذا اللقب هو الفرحة الكبيرة كاع تاعنا ان شاء الله، parce que يقيس كاع الجزائريين، parce que 5 جويليه ما ننساوش، ماهوش غير شباب بلوزداد، هذا كاع تاع الجزائريين. c'est 5 جويليه، منه الشباب، منها استقلال، منها Coupe d'Algérie، اختارتنا احنا في 5 juillet، الحمد لله يا ربي. voilà واش نقول لكم، احنا عرفنا ال football l'âge تاعنا عرفناه بال CRB. الحق انا نشفى ال CRB هي اللي عرفتنا في ال football، l'un des meilleurs joueurs d'Algérie عرفناه في استقلال. حبيت نقول حاجة برك، يعني نقول حاجة يعني هي الاولى اللي حطيت l'agrément في استقلال. Premier agrément اللي تحط مور 5 juillet 62 c'est le CRB، حطاتو le 15 juillet، ما كانش اللي حط قبل منه agrément تاع استقلال هذا. والحفلات ديما حنا 5 juillet وتكمل 5 juillet، وكل عام زاهيه، و la relève هادو ان شاء الله كاع ينجحوا، وان شاء الله كاع يولوا يصليوا ويتوبوا لربي ان شاء الله. ما نساوش هذا الشيء هذا، ما نساوهش، هذا هو من الاول كاع. Voilà واش نقول لكم، يعطيكم الصحة الادارة، les joueurs et surtout les supporters ما نساهمش. حنا في ال championnat ولا la coupe c'est toujours les supporters، même الحبطه c'est les supporters، لا اله الا الله. ايا بارك الله فيكم. نعم ان شاء الله champion كحلوشه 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 ان شاء الله. Voilà ونشكر مدار مدار وفرحنا ان شاء الله، يعني ويكمل معنا ويشد الكلمة ديالو، مدار يشد الكلمة ديالو ويكمل يجيب لنا de grands joueurs. انا ماذا بيا ايوالا لو كان يردوه. بارك الله فيكم. وليدك يا الحمراء.